السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تدعيما لنا لنشر كل مزيد إن شاء الله. السعال يعتبر السعال هو الطريقة التي يستجيب بها الجسم عندما يقوم بشيء ما بتحفيز الحلق أو مجرى الهواء، حيث يقوم المادة المهيجة بإثارة الأعصاب، والتي بدورها ترسل إشارة إلى المخ ليقوم بتنبيه العضلات الموجودة بالصدر والبطن لدفع الهواء الموجود بالرئتين للخارج، مؤديا إلى طرد المهيج. ويعد السعال في بعض الأحيان إلى أمر طبيعي، ولكن إذا استمر السعال عدة أسابيع أو كان السعال يصاحبه مخاط دموي فربما يشير هذا إلى احتياج العناية الطبية. ومن أسباب السعال، ويتضمن السعال نوعين: سعال حاد والذي يستمر لأقل من 3 أسابيع، وسعال مزمن قد يستمر لأكثر من 8 أسابيع. ومن أسباب السعال الحاد الزكام، مرض الأنفلونزا، الالتهاب الرئوي، مرض السعال الديكي. كما من أسباب السعال المزمن هو مرض التهاب القصبة الهوائية، وهو تورم في بطانة الشعب الهوائية المسؤولة عن التنفس، وارتجاع المريء، وهو ارتخاء عضلة في وظيفة العضلة القابضة في نهاية المريء وينتج عنه ارتجاع الطعام والحمض المعدي لأسفل، أو الربو أو الحساسية. كما أن هناك أسباب أخرى للسعال مثل التهاب الجيوب الأنفية، أو مرض توسع القصبات الهوائية، أو التهاب الجيوب الأنفية المزمن، أو مرض الانسداد الرئوي المزمن، أو مرضى الاختناق، أو انتفاخ الرئة، أو فشل عضلة القلب في ضخ الدم المحمل بالأكسجين والغذاء بالكفاءة المطلوبة إلى جميع أنواع الجسم، مما يؤدي إلى تمدد جدار القلب وزيادة سمكه، في محاولة لتعويض الضعف أدى إلى إصابة العضلة. أو التليف الكيسي، أو التهاب الحنجرة، أو سرطان الرئة، أو مرض السل، أو مرض فيروس الجهاز التنفسي الخلوي. والأسباب التي تم عرضها قد تكون مرتبطة ببعضها بعض، لكن يجب عليك التوجه إلى الطبيب لحصول التشخيص الدقيق. ولكن في حالة إذا استمر السعال لعدة أسابيع أو كان مصحوبا بالحالات الآتية: مصحوب ببلغم أخضر مائل للاستسمار، ارتفاع درجة الحرارة لأكثر من 38 درجة، أو صوت صفير مستمر أثناء التنفس، أو ضيق في التنفس، يجب عليك طلب الرعاية والاستشارة الطبيب فورا. ومن الرعاية الذاتية للوقاية من السعال: تناول العسل النحل، ملعقة صغيرة من عسل النحل ربما تساعدك في تخفيف السعال، ولكن لا يمكن إعطاؤه للأطفال أقل من عام. كما أكثر من تناول السوائل التي تساعد على ترقيق مخاط الحلق، وتتضمن هذه السوائل ما يلي مثل عصير الليمون الساخن أو الشاي. كما أيضا يجب تجنب التدخين أو تنفس التدخين السلبي، قد يزيد من حدة السعال. شكرا لمتابعتكم لنا، ولا تنسوا دعمنا بالإعجاب والمشاركة ليصلك كل مجيد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.